فوزي. نعم استاذ. على ضمانتك هذا الشاب؟ طبعا على ضمانتي استاذ، هذا احلى سائق بالبلد، وبعدين من ساكت. ممتاز. موظفين بالله كلكم تعالوا عندي. تفضلوا يا شباب شرفوا بسرعة يا انسي. الكل الكل. يلا بكفي هيك. اولا يعطيكم العافية. الله يعافيك استاذ. ثانيا يا استاذ حسن، الكل بدون استثناء مفصول من هي اللحظة من هذا المكتب. بس يا استاذ. بس استاذ شو عملنا؟ ما عملتوا شيء، بس الحقيقة انا حابب غير style الشغل تبعي. طيب ممكن نفهم ليش؟ انا هيك بدي يا استاذ حسن، انا هيك شايف. وجيه. نعم استاذ. بتصرف الكل راتب هذا الشهر والشهر الجاي اضافي. بدي ارجع ما الاقي حدا بالمكتب. يعطيكم العافية. مع السلامة استاذ. سمعتوا شباب؟ ضبوا اغراضكم وبشكن على المحاسب. يعطيكم العافية. برافو وجيه. عجبك استاذ؟ يعطيكم العافية شباب، ماشوا شغل. تفضل استاذ. شكرا. الو نعم. شو هالحكي؟ ما بيصير. شو في؟ اخي طول بالك شوي. الو ايه لك يا اخي مو من حقه هالحكي، مو من حقه، ما بيصير. لك شو في؟ اخي طول بالك شوي، الدنيا خربانة بالمكتب. ايه طب ما عرفتوا ليش؟ طيب طيب ماشي خلص انا بتصرف، مع السلامة. ايه ايه انا بحكي معكم، مع السلامة. عجبك؟ الاخ صدق حاله انه مدير. شو القصة فهميني؟ السيد فوزي طرد كل عمال المكتب وجاب طقم عمال جديد. معقولة؟ لك شو مو معقول؟ هلا كانوا عم يحكوا معي من المكتب؟ لك يا اخي عم اقول لك طردهم من المكتب. طيب ليش؟ شو بعرفني انا؟ قوم لنروح نشوف شو صاير. طيب والبضاعة؟ يا اخي قوم نروح نشوف شو صاير، بعدين بنشوف شو صار بالبضاعة. انا لازم اروح له، كل الدنيا عم تراقبني. يلا. شو هذا يا فندي؟ نحن بيمنعونا من الدخول على مكتبنا؟ مكتبكم؟ لكن مكتبك؟ لتكون عن جد صدقت حالك انك مدير، انت شلون بتتصرف بدون اذني؟ لك انت يا دوب تكون آذن عندي. شو بتشربوا؟ قهوة؟ ما بدنا زفت، فهمنا شو اللي عم يصير. اها معناتها شاي ولا ضراب السخن. ممكن تحطنا بالصورة؟ ايه فهمت عليكم، بدكم زهورات. ولك بدك تجنني؟ بدك تجنني انت؟ ولك انا بجنن بلد. هلا ليش معصبين؟ ارتاحوا استاذ، ارتاحوا، ارتاحي مدام، فهموني شو في. انت اللي بدك تشرح لنا شو في. على عيني، شو حابين تفهموا؟ بالاول ليش طردت الشغيله تبعي؟ وانت قلتيها، لانه شغيلتك. انا ما بحب الحقيقة شغل عندي بشغيله الناس. نعم؟ شو تفضل جنابك؟ هلا هذا المكتب لمين؟ لإلي. طيب مدام ليلى شرفي قري هذا العقد، هي نسخه طبعا. هلا انت اجدب ولا عم تجدبها؟ هلا هذا مو عقد اجار واستئجار؟ ايه. ممتاز. وانا كل شهر رح ابعث لك بالبريد بناء على نص العقد اجار هذا المكتب، لا تاكلي هم. نعم؟ شو تفضلت؟ مثل ما سمعت. اكيد عم تمزح. ما بظن. والبضاعة؟ البضاعة؟ هلا لا تجدب علي، انا ماني ناقصك. روق استاذ قدري، روق، يعني مشان ما يطق لك عرق. المهم نرجع لموضوعنا. البضاعة؟ بضاعة ضراب السخن يلي بالمخزن. فهمت عليك، فهمت، بس انت شو دخلك بالبضاعة؟ لك بدك تجنني انت؟ بدك تجنني يا ليلى. روق روق استاذ، روق وخليك معي اذا بتريد، معلش. فرجيني، ايه هذا هو. والله شوف لي هذا العقد اذا بتريد. لا ما بدي اشوفه، ما بدي اشوفه، انا بعرفه. ممتاز، معناتها حضرتك بتعرف ومتاكد قانونيا ورسميا انه هي البضاعة الي انا. ها؟ طبعا، بس على كل مو مشكلة، اذا لزمك اي شيء ببيعك، اهلا وسهلا. والله ما كان ناقصني غير جدبتك، يعني مصرياتنا اكلتهم علينا؟ لا لا استاذ قدري اطمن، مصرياتك رح يرجعوا لك لانه فيهم وصل، بس هلا وحياتك كاش ما في، على مهل ما مشكلة. يا سلام يا سلام عليك. طبعا استاذ قدري انا فاتني اقول لحضرتك انه باستطاعتك ترفع علي دعوه وقت اللي بتحب وبتشوف الوقت مناسب، ومعلوم حضرتك يعني انت بتعرف محاكمنا اكثر مني، يعني من جلسه لجلسة ومن تاخير لتاخير ما بعرف قديش بتمد القصة. الحقيقة يا جماعة انا استشرت المحامي تبعي واخذت رايه بالقضية، قال لي مثل بعضها، بحب يرفع دعوة أهلا وسهلا، ما بحب نفس الشيء. يعني أنت إلك عندي مصاري فعلا، بس أنا رح أدفع لك إياهم على دفعات، يعني بالتقسيط الممل. في شيء ثاني حابين تفهموه؟ وإن شاء الله فكرني رح أسكت لك. إي والله لا أخرب بيتك، والله لخليك تشوفني بمنامك. روق أستاذ أدري، روق وهدي ولا تكمل الديباجة، ارتاح ارتاح، مو مشكلة، أهلا وسهلا. تفضل. هذا انت؟ شو جابك لهون ولا؟ طلع برا برا. إذا بتريد احكي بأدب مع مدير مكتبي، إيه؟ مدير مكتبك؟ أستاذ وجيه، تسلم لي عينك، بعد إذنك بدي أعزبك. خذ الأستاذ قدري والمدام ليلى، وصلهم لبرا، مع السلامة. حاضر أستاذ، تأمر أمر، تفضل. ماشي شرفي خانم، شرفي ايدك. ماشي أنا بورجيك، تفضلي خانم، تفضلي. والله لا يخرب بيتك، والله ما بيكون اسمي أدري إذا ما بخليك تسوق وتروح بالشوارع يا كلب. ولي على قامتي، ولي على قامتي، ولي على قامتي. الله لا يوفقك يا فوزي، لك الله يخرب بيتك، الله لا يوفقك. طولي بالك. لك هيك منو شيء. حاضر حاضر. شو صار معك؟ شو بده يصير معي يعني؟ ما خليت محامي بالبلد الا وسالته، وكله يقول لي ما في فايده. لك شو ما في فايده؟ شو قالوا لك؟ قال القانون لصالحه، لصالحه. قامتي، الله لا يوفقه. يعني هلا شو بدنا نعمل؟ ما فينا نعمل شيء، شو بدنا نعمل يعني؟ ولي على قامتي، الله يخرب بيتك يا فوزي. لك ولي على قامتي، لك انا شو عملت بحالي؟ ولي لك انا شو كان ضاربني على قلبي؟ الله لا يوفقك يا فوزي، الله يخرب بيتك. لك شو بدي اعمل انا؟ انا شو بدي اعمل لكان؟ شو معلم؟ ما هذا هو اللي بدي اياه. امرني وانا جاهز. يعني وجيه كيف بدي اقول لك، بدي اياها هيك شغله تسرع العالم صراحة، يعني تعمل سلط، يعني شيء صحف، شيء اعلانات، شيء اعلانات طرقيه، شيء تلفزيون، عرفت كيف؟ لحظة خليك معي لك. الو، مرحبا فايز، كيفك حبيبي؟ تمام تمام ماشي الحال. فايز شو صار معك مشان الارض؟ ايه كثير منيح. وينك هلا شوي تاني راح ابعث لك مدير مكتبي وخليه هو يتصرف. مين؟ مدير مكتبك؟ ايه بعيوني. مع السلامة. فوزي ومدير مكتبه. يا ولد. نعم عليك. ساوي لي فنجان قهوة. حاضر. ولا قال لك ما بدي ما بدي. العمى. مدير مكتبه. انت شو عم تساوي هو؟ زي تحت ولا؟ حاضر حاضر معليك. العمى. والله ما عم تركب. فهمت. فبدك تتحركي بهذا المنطق والا هيك ما مشي الحال بنوب. يلا خذ روح شوف شغلك بسرعة. أنا عندي شغلة هلا. بس معلم يعني بلا طلسة، يلا روح. حاضر. معقول؟ طيب منين وكيف؟ ما عم صدق. فوزي الطيب الشريف اللي لا بيهش ولا بينش يصير معه كل هالمصاري وكل هالمشاريع، لا وبيحكي بيحكي بيحكي ما بتفهم عليه. طيب مو قال لك كل شيء تمام وقانوني؟ امبلا. خلص معناته لا تشغلي بالك. ما بعرف بس في شيء مو مفهوم. يا ستي ولا على بالك، بعدين مثل ما بيقول المثل صيت غنى ولا صيت فقر. حاسة انه صيت هالغنى قاسي وتقيل مثل الهم على القلب. معقول؟ ما في حدا ينوثق فيه، ما في غيرها هدى. لا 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 هيك ما بينفع. يوفقك يا هدى. قال حجب، قال شي حجاب محبة وشي حجاب بغضة. والله لا يوفقك يا عليا كمان، مو بس يا هدى. شو عملت بحالي أنا؟ قال لي ما له خاص لا يتعب ولا يشقى. شو هالريحة هدى؟ شو هالدخان بابا؟ حزعتيني بحرقتيني. ها؟ شو عم تحكي مع حالك؟ بعدين شو عم تساوي؟ لا ولا شي بابا، هدول صور وأوراق قديمة مو لازميني، عم بحرقهم. ايه ما قلتي لي شو صار مع فوزي؟ ليش ما عاد بين؟ لأنه صار مدير. ايه وإذا صار مدير؟ ما بيبين. قومي افتحي الباب لنشوف. حاضر. مرحبا انسة هدى. ايه اهلين استاذ فوزي. بالاذن. لوين رايحة؟ غير اوعية. معلش بتضلي حلوة شو ما عملتي، خليك هيك. هات يا ابني عن اذنك، بعد اذنك. تفضلي. هات ايدك على السيارة. شو ما في؟ تفضل. تفضل تفضل. كلك ذوق. مرحبا عمو. اهلا سيد فوزي. شو هاد؟ عمو هي احلى رقعة شطرنج لحضرتك مشان اغلبك فيها. وهي خفاقة كبيرة، وهي سشوار انسة هدى، وهي عصارة، وهي مكسة كهرباء مشان تضلي مرتاحة. شو كل هذا عمو؟ عمو ما في شيء من قيمتكم، هدول شوية هدايا متواضعة بمناسبة نجاحي بشغلي الجديد. مبروك استاذ فوزي. مبروك عمو. الله يبارك فيكم. هذا كله طبعا مشان الانسة هدى. صحيح هدى؟ كيف شغلك؟ شغل؟ لا شغل ولا من يحزنون. غريب، ليش انا ما خبرتك هدى؟ خير شو في؟ هلا انا ما خبرتك انه انت سكرتيرتي بالشغل الجديد؟ سكرتيرتها؟ نعم يا عمو، يعني اعتبري حالك من هلا انت سكرتيرتي بمكتب بدر، okay؟ Bonjour. Bonjour. اهلا وسهلا، امور. وجيه السلامنكي، مدير مكتبه للاستاذ فوزي. يا ميت اهلين، يا ميت اهلين وسهلين، اهلين بالاستاذ، شرفتنا. اهلا وسهلا. انا جاي لعند حضرتك مشان نشوف ارض المعمل. المعمل؟ يعني هو مو معمل واحد، يعني فيك تقول عدة معامل. مشروع يعني. قلت لي مشروع. فيني اشوف الارض؟ إيه طبعا فيك تشوفها، شو عليه؟ تفضل. يا ميت اهلا وسهلين. سعدو. نعم معلم. تعال يا ابني تعال، دير بالك على المكتب. ها؟ حاضر معلم. اهلين بالاستاذ شرف، تفضل. تفضل. شرف. نشرة الأخبار من قناة الجزيرة في قطر. قال محمد البرادعي المدير العام للوكالة الدولية للطاقة الذرية إن إيران لا تشكل خطرا وشيكا، وأن فرض عقوبات عليها سيكون خيارا سيئا. هدى. القوى الكبرى تدعو إيران إلى الإذعان. بابا هدى. نعم بابا. شو حكايتك؟ وين عندك اليوم بابا؟ والله ما بعرف. تهدد بوقف المساعدات إذا لم تعترف حكومة. عم تفكري فوزي مو هيك بابا؟ لا تستبعد النظر فوزي؟ في خطة أولمرت الانفرادية. فوزي كأنه مو فوزي، ما بعرف، حاسة في شيء غريب يا بابا. لك يا بابا يا حبيبتي ما في شيء غريب، الدنيا بتغير. قليل شو صار معه؟ ما هذا اللي مخوفني، فوزي اللي احترمته مو عاد. على كل حال اشتغلي معه، انت شو خسرانة؟ خايفة اخسر محبتي لإله، خايفة يكون بده ياني بالشغل لأنه محتاجني وبس. إيه لا زودتيها بابا، لولا معزته إلك ما كان اجى لعندك لهون، كان بيقدر يجيب حي الله سكرتيره بالمصاري، مو هيك بابا؟ وأن فرض عقوبات عليها سيكون. والله ما بعرف، ما بعرف. شبك فايز، من وقت ما اجيت مو على بعضك، بعدين شو ها؟ شيك؟ اسم فوزي كمان؟ تصوري؟ وهذا الشيك منه؟ لا، من مدير مكتبه. لأخوك؟ إيه لك لمين؟ لك فايز ليكون بدون رصيد. لا حبيبتي لا، فوزي مو تبع هيك شغلات، بعدين فوزي ما بيعرف بالشيكات ولا بالشيكات اللي بدون رصيد. فوزي؟ مرحبا يا ميت اهلا وسهلا، يا حلت علينا الانوار والبركات يا اهلا. شو الحلو شو الحلو، تفضل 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 استاذ فوزي، المحل محلك دخيله. والله مستعجل بدي امشي، شكرا. تعال تعال. المهم ابو قاسم حط لي دواء غسيل شي 2 3 على راسي، معجون حلاقه كمان 2 على راسي، شي علبتين 3 محارم تسلم لي عينك على راسي، كم علب صابون طريقه مشكلة كان اذا قلنا مرملات معقول حط لي كمان شي 2 3 مو مشكلة. على راسي. هذا الدرة منيح؟ ايه ماشي حاله تمام ممتاز. كمان حط 2 درة مو مشكلة. على راسي. برافو. فطر. فطر ممتاز جدا. حط لي كمان 2 على راسي. شو نوعه هذا؟ أنا آسف. ولا يهمك، إزاز المحل كله على حسابك. ولا يهمك. المهم شوف لي تسلم لي عينك قد ايه حسابي انا هلا صار؟ مو عيب والله ما باخذ شيء، علي الطربة بالثلاثة ما بتطالع. الله يخليك. طب اعوذ بالله شو هالحكي. طيب مثل ما بدك، يلا السلام عليكم. استاذ فوزي. نعم. صحيح شو القصة؟ انه قصة؟ قصة انه صرت مدير. بلا صح. لك ان شاء الله الف مبروك، لك ان شاء الله والله بتستاهل، طول عمري يقول الاستاذ فوزي بيستاهل. تسلم لي تسلم لي، هذا من ذوقك. يلا السلام عليكم. استاذ فوزي، شو رايك نعمل مشروع مشترك مع بعض؟ مشترك انا وانت مع بعض؟ ايه. شو هو المشروع؟ المشروع يعني بهالدكان. لا بهي الفستوكة الدكان بدك تعمل معي انا مشروع يا ابو قاسم؟ لا اله الا الله. المهم لا تنسى تبعث لي اغراض على البيت. ايه حاضر حاضر. السلام عليكم. الله معك استاذ فوزي، الله معكم، الله معك استاذ فوزي، الله معك والف داعي لك، يخلي لنا اياك استاذ فوزي. الله يخلي لنا الاستاذ فوزي. ايه سبحان من غير الاحوال اذا اعطى ادهش. اللهم اجعلني انظر اليك بعين الدهشه، امين يا رب. الورد جميل جميل، الورد الورد جميل جميل، الورد الورد جميل ولون عليها دليل من العشاق. Okay ماشي. وصل فوزي بيك. يعطيكم العافية. شوف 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 شوف. آسفة أستاذ بس ماشي، نحن هون جايين نشتغل مو جايين نلعب. الكل على شغله. تابع وجهي. المهم اشتريت الأرض؟ طبعا اشتريتها معلم، وتحت ايدي مشروع غير شكل. برافو عليك، شو هو؟ في واحد عنده معمل منظفات وبدي يبيعه لانه بدي يسافر مشان يتعالج، واكيد رح يبيعنا اياه بتراب المصاري وبالتقسيط. صحيح المعمل بده شوية صيانة، بس نحن عندنا قطع التبديل اللازمة لصيانه المعمل. كويس، انت شو عم تسوي هون؟ لا ما في شيء معلم، بدك شيء انا مني؟ حط الشنطة وروح، يعطيك العافية. ايه يا هدى، انت بتعرفي شي مهندس كويس ومنيح؟ لا يخلو الامر استاذ. كويس، وانت وجيه؟ انا بعرف استاذ بدل واحد اثنين. برافو عليكم. بتلتقوا بهذا المهندس، بتنسقوا معه، بتخبروني شو بصير معكم. روح على شغلك. حاضر معلم. يعطيك العافية. الله يعافيك. عيدي لي شوف، شو رايك فيني كمدير؟ يعني كل هذا كان هوبرا؟ لك ايه. الله يسامحك، سلتوا رجلي، بس كأنك زودتها شوي. خفتي ما هيك؟ مشان اطبعهم بس. المهم ما قلتي لي. هاي. اهلين، طمنيني كيف كتبتي؟ منيح كثير. طيب ليش ما استنيتيني؟ كنا طلعنا سوا. خلصت كتابة وداخلي، قلت لحالي بطلع. فوزية، إذا ما بيزعجك من بكره بجيب أهلي. يا ريت، بس بس شو؟ ما بعرف، بس يعني بالأول لازم أحكي مع أهلي، مع أخي فوزي. المشكلة إنه أطباعه كثير متغيرة، لذلك لازم أشوف فرصة مناسبة لأحكي معه. ليش شو صاير يعني؟ بعد ما صار معه مصاري ما عاد أعرف كيف عم يفكر. ايه، والحل؟ طول بالك، من هون لنخلص فحص إلا ما نلاقي فرصة. طيب مثل ما بدك. برافو عليك يا هدى، معناتها مثل ما اتفقنا بتنسقي انت وجيه مع هذا الرجل وتخبريني شو بصير معكم. Okay؟ Okay استاذ، عن اذنك. تفضلي. امرك استاذ، امرك. على عيني. لا لا، اليوم المساء بنهي لك الموضوع ان شاء الله. تكرم يا سيدي. الله معك. يا استاذ الرقم بفتشوا معهم شرطه. شو هالحكي؟ استاذ قدري؟ مقبوض عليك تهمة استغلالك منصبك الوظيفي. طولوا بالكم، شو المسألة شو انا بقى؟ بدي احكي مع المحامي تبعي. تفضل تحكي معه من عندنا. تفضل. طول بالك، طولوا بالكم، طولوا بالكم، ما راح اهرب، ما راح اهرب. تفضل تفضل، ما حلو يطلع قدام العالم هيك، خلص طالع معكم. تفضل. بيتك يا فوزي. قال اجدب قال. ولك رح للزبال، رح للزبال. ماشي، نحن بانتظارك. تسليم فورا، المهندس قال صيانته سهلة، يعطيكم العافية. وغير هيك هذا المعمل ما في عليه لا ضرائب ولا ديون، انت وجيه بدك تغطي عليه شوي بالسعر وطريقه الدفع. امرك معلم. تعال علي. الو. ومن بكره بدي اياك تعمل لي دعاية غير شكل، بلش بحمله قوية كثير، تكون نموذج حقيقي للدعايه والاعلان. تكرم معلم، مشي. وبالنسبة لاسماء المنتوجات كلها بتغيرها، بتصير باسمي انا. على عيني، بصير. ماشي معلم، بدك شيء مني انا؟ لا حبيبي، حتى الشد، يعطيك العافية. معناتها معلم رح نلغي الخط الاول ونعمل صيانة وترميم للخط الثاني، ومن اليوم رح نشتغل على الخط الجديد مشان نعمل لك اسم بالسوق وباشكال ما بتخطر على بال. برافو عليك وجيه، شوف شغلك. حاضر معلم. ايه فوزي؟ ايه فوزي؟ ايه فوزي؟ انتظرونا. الفوزي تحت، ستتذكرونه دائما. الفوزي، انتظر وستعرف. شو هاد؟ شكرا. كمان وحدة. تسلم. مدام. اعطينا للماما. شكرا. ماما خلي شوي. ما بدي، ما بدي، شكرا. يسلموا ايديك. انتظرونا. الفوزي سحر، ستتذكرونه دائما. الفوزي، انتظر وستعرف. شو هالمسخره يا وجيه؟ خير استاذ؟ ولك نحن قد ايه صرنا دافعين مشان موضوع الدعاية والاعلان؟ لهلا ما حدا عرفان شو عم يشتغل. استاذ هيك الخطة ماشية. خطه؟ له خطه؟ ها عرب لي اياها لشوف. استاذ انا قلت له للمخرج وفهمته شو بدنا بالضبط، فقام قال لي هيك يعني اللحظة الدرامية، التصعيد الدرامي. شو؟ جيب لي هذا المخرج شوف شو هي قصة اللحظة والتصعيد الدرامي، بركي انا بفهم عليه. يلا خلصني. حاضر استاذ. يا ابني وصلني مع عصا بيتك بسرعة. إذا بتريد استناني شوي، حغير ثيابي وجاية معك. حاضر. شو هاد يا؟ شو هالحلو هذا كله؟ والله خايف احكي معك. ايه ماما، ايه حبيبتي، وصلت، يلا bye. موبايلات كمان؟ بلا غلاظة، هلا اللي طلعت المادة؟ عم استناكي مشان نشوفها سوا، شرفي. إذا أهم شيء على الأساتذة ال suspense، ال suspense شوي. وبعد ما نخلص من ال suspense بنفوت على العقدة، ال complex speech، مشان التصعيد الدرامي شوي. تصعيد درامي؟ نعم. إذا أهم شيء أساتذة التصعيد، التشويق، الإثارة، مشان نفوت باللحظة الدرامية المناسبة شوي. طيب أستاذ، يعني هذا الشيء اللي عم تحكي لي إياه هلا تشرح هذا تصعيد درامي ما شو اسمه، يعني إمتى ممكن نشوفه نحن؟ يعني إذا بتحب تمر اليوم مثلا عندي على المكتب، ننزل أنا وياك على الاستوديو وبتشوف بعيونك. مو مشكلة، مو مشكلة، يعطيك العافية. تفضل تفضل. شكرا أستاذ. مع السلامة. يعطيك العافية. تفضل. شو عم طلع فيه؟ استاذ صرنا حاكيين معه 3 مرات ومسكر موبايله. طيب شو الحل؟ معقول؟ شو استاذ؟ على بالك كل شيء جاهز، الوقت حقه مصاري يا استاذ. طول بالك يا استاذ، ما بقى الا يجي. لا خلص ما عاد بدي اياه. انيس. ايوه معلم. فوت ساوي الاعلان يلا. شو عم تحكي استاذ؟ مو معقول هيك. انا المنتج وانا اللي بقرر. ماشي؟ فوت انيس. بس يا استاذ انا ما بعرف، ما بعرف. انيس شبك، يلا فوت خلصني. اول مره. لا يلا. حاضر استاذ حاضر. شو استاذ في شيء؟ يلا باشر اذا تريد باشر، ما في وقت. لبسوه؟ برافو عليك، يلا. بس بس. هلا الانسة الاولى بتقول لك الفوزي، انت بتنط بتقول لها لغسيلك. لغسيلك. الانسة الثانية بتنط كمان بتقول لك الفوزي. ايه. انت بتقول لها للحمام. الحمام. الانسة الثالثة بتقول لك اه يا فوزي. ايه. عرفت شلون؟ بقول لها انت بتقول لها بدونك ما بنقدر ننام. من دونك ما بنقدر ننام. برافو عليك. جاهزين؟ يعني استاذ. بس لا تجهزوا، اعطيهم 5. وجيه. امرك معلم. 5. 4 3 2. الفوزي. لغسيلك. الفوزي. للحمام. اه يا فوزي. ومن دونك ما بنقدر ننام. اه يا منقذنا يا معلمي، قصدي يا فوزي. Stop يا انسه، لك يا انسه، بدي الاه تطلع من جوا، من جوا. الاه هي اهم لحظه بالتصعيد الدرامي. شلون يعني استاذ؟ يا انسه بدي مو ولولة عم تطلع معك وكانك عم تولدي. حبيبتي بدي تكون رقيقه، غزل، يعني رغبه عارمه بالنظافه. مرة ثانية اعطوني حس بالكلمة يا جماعة. شلون استاذ؟ يعني يعطيكم العافية، بس أنا برأيي الآه الأخيرة يمكن يعني بعد إذنك أستاذ، الآه كثير حلوة طلعت. لا والله أنا هيك رأيي. طيب أستاذ خلص كله تمام، حتى الآه الأخيرة ما سيئة، ما بتشكي من شيء بنوب. والله؟ والله شو بك؟ اعطوني الآه الأخيرة بنفس الحس مثل ما بده الأستاذ، اعطوني 5. وجيه. حاضر معلم. 5. 4 3 2. الفوزي. لغسيلك. الفوزي. للحمام. اه يا فوزي. ومن دونك ما بنقدر ننام. ومن من دونك ما فينا. يا منقذنا يا فوزي. يا فوزي. قرب قرب منتجات فوزي، قرب منتجات فوزي، منتجات فوزي. مو مشكلة عاصم بيك، مثل ما بدك. مع السلامة، مع السلامة. الو الو، اهلا يا باشا، كيف الصحة؟ ان شاء الله بخير. الله يخليك، تسلم لي. طبعا من دواعي سرورنا انه نتغدى مع حضرتكم، وشرف كبير لنا. طبعا طبعا، لا لا كمان شغلنا المنظفات جزء مهم من شغلنا. على كل يا باشا، شو رايك على غدا نحكي بالتفاصيل؟ الى اللقاء، الى اللقاء، مع السلامة، مع السلامة. ايه انسه هدى، كيف الشغل؟ ممتاز، والارباح بالعلالي. بس اليوم وانا عم راجع الملفات لاحظت انه في شيء مو مزبوط بالحسابات. شو الحكي؟ شرف. اها، برافو وجيه بيك، حلو. بسيطة مو مشكلة. كل هالغلط بالحسابات وبسيطة؟ بسيطة كثير يا ستي. وهلا؟ ولا شيء. معقول؟ معقول تضل محتفظ فيه مع انه عم يتلاعب بالحسابات؟ اتركيه، اتركيه لحتى اعصه على الاخير، وبعدين لكل حادث حديث ولكل مقام مقال، لا تاكلي هم. المهم انت احتفظي لي بهذا الملف عندك، واي ورقة بدينه خليها على جنب، بس لا تجيبي سيرة. حاضر، تريد شيء؟ شكرا. البشرى البشرى يا حبيبتي. خير حبيبي، شو في؟ انحلت كل مشاكلنا يا حبيبتي. معقول؟ ايه معقول، لانه الفوزي حلال المشاكل. الفوزي؟ ايه الفوزي، الفوزي عمل استكتاب على الشقة السكنية. بدك شقة؟ في. بدك فيلا؟ في. وبدك فيلا بمسبح؟ في. شو ما بدك في عند الفوزي بتلاقي. إعلان إلى السادة المشاهدين والمستثمرين. تعلن مجموعة شركات الفوزي لمن يهمه الربح السريع في تشغيل أمواله بإحدى شركاتها المبادرة والتوجه فورا إلى أي فرع من فروع فوزي ما غيره؟ لا تدع الفرصة تفوت. إيه نعم بابا، فوزي ما غيره. معقول؟ لتكوني مخربطة؟ لا سيدي مالي مخربطة، أصلا أنا سألت وتأكدت وطلع هو صاحب كل المشاريع والشركات الناجحة اللي بهالبلد. يا ريتني ما طردت، يا ريت ما طردته. يا ريتك ما طردته، كان لساته لحد هلا مدرس لغة عربية عندك في المدرسة ومنتوف كمان. جبتيها جبتيها. شو اللي جبتها؟ فضل إلي بكل ثروته هي كل. حبك انا شفت. ايوه افهمنا بقى شلون حبيبي؟ سهر عيني طول الليل طول الليل. شامبو شامبو شامبو، لا أمل ولا سيبان، لا قشرة ولا دبان. شامبو الفوزي هو الأمان. شامبو الفوزي. الفوزي لغسيلك، الفوزي للحمام. اه يا فوزي، ومن دونك ما بنقدر ننام. مو هذا فوزي اللي راح ابنك يخطب اخته؟ ومن دونك ما فينا. بس انا بعرفه يا منقذنا، بعرفه بس حالي شو بعرفه. ولك لو مانك عامل عملتك كان هلا ابنك صار مليونير مو حيلا. يا فوزي. لك شلون هيك خربتها مع فوزي انا؟ لك تاري فوزي صاير بالجو. لا اطلع شوف سبيل واتفاهم انا وياه. سمير، بابا سمير، سمير، شو هذا؟ سمير، سمير، شوف شلون بدك تفيق. شو في؟ بابا صار لي ساعة فيها. شو في؟ حبيبي قل لي، هي زميلتك اللي شو اسمها فوزية، لساتك عم تشوفها؟ مين فوزية؟ يا ابني يا سمير يا حبيبي، فوزية اللي كنت بدك تخطبها. وحياتك بابا ما عاد شفتها بنوب. فالح فالح بنوب بنوب ما عاد شفتها؟ شو بدي فيها؟ اساسا مو من مستوانا. لك يا حبيبي يا سمير، كل الناس خير وبركة، وهذا الكلام قديم يا ابني قديم. بقى صارحني، إذا لساتك متعلق بالبنت وعم تفكر فيها بنرجع بنفكر فيها. أعوذ بالله بابا، معقول أنا ساوي شيء أنت ما بتريدوه؟ لا فالح فالح، هلا هيك صرتوا يا شباب اليوم؟ ما فهمت. يعني لازم الواحد يثبت على مواقفه حتى لو عرضوا أهله، لازم يدافع عن قناعاته. لكن يا ابني يا سمير، لكن. فوزي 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 يا حلاوته يا نعومته يا عينك فوزي، يا الله محارم الفوزي. بتربحك غسالة، بتربحك سيارة، يا الله محارم الفوزي. الله أكبر، لك والله هو. ما يفرق، لا تخليني اخسر غرامك انا. إعلان إلى السادة المشاهدين والمستثمرين. تعلن مجموعة شركات الفوزي لمن يهمه الربح السريع في تشغيل أمواله بإحدى شركاتها المبادرة والتوجه فورا إلى أي فرع من فروعها المنتشرة. لا تدع الفرصة تفوتك، الأبواب مفتوحة. استثمر واربح دائما مع الفوزي. والله هو. الو، yes، الفوزي company. Okay okay، thank you. عفوا عفوا انسي، فوزي بيك بيطول؟ الحقيقة هو مشغول شوي، بس أكيد ما بيطول.